السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ الجبنة القديمة اللي مش هخليكي أستاذة فيها، أي حد هيدوقها من ايدك هيقول دي طالعة من قلب الفلاحين. يلا بينا نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد ونشوف احنا هنعمل الجمال ده كله ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جبت صفحتين بصراحة، انت برضو ما تعمليش زيي، يعني انت ممكن تجيبي كيلو، ممكن تجيبي 2 كيلو حسب ما انتِ حابة. أنا جبت كمياتي اللي أنا يلزمها بيتي، بحيث إن أنا بيت عيلة، وإن أنا ممكن زوجي ياخد معاه الشغل، الأصدقاء، ويعني حد يطلب مننا هدايا علشان خاطر من الأرياف وكده، باخلي في بيتي مخزون يعني، حد ييجي ياكل يعني الكلام ده كله. طيب أنا معايا إيه دلوقتي؟ أهم حاجة في الجبنة علشان تطير أي حشرة وما تخليكيش تحسي بأي حشرة جوه الجبنة، حاجة اسمها دوكار أو دونكار. أنا بجيب شاشة وبقطعها كده زي ما انتوا تحبوا، وبحط في كل شاشة شوية من الدونكار ده عند العطار، و بالفها كده زي السرة كده وبحطها في قلب الجبنة. بحط البرطمان حوالي 3 4 من السرر دي، تحت واحدة، في النص واحدة، من فوق واحدة. وطبعا لو حابة تحطي شطة في الجبنة بتحفظها وبتخليها حلوة جدا وحرشة، تمام، مفيش أي مشكلة. حابة تحطي، ولازم بقى تحطي زيت علشان تشمعي الجبنة من فوق. طيب أنا اهو دلوقتي ربطتهم زي ما انتوا شايفين كده قدامكم، وهحطهم في البرطمانات. تمام، هافسّح لها كده بحيث إن هي إيه، يعني تبقى في تهوية وخُد وِدّي مثلًا، يعني خُد وِدّي بشكل وِدّي. تمام، معلش الفيديو النهارده هيطول، بس ده أنا باسميه كنز، يعني أنا باسميه كنز في بيتي. تمام، طيب بعد كده آآ حابة تجيبي من السوبر ماركت، مش تعمليه زي الخميرة أو من المعمل، هاتي. مش حابة يبقى انت هتمشي على الخطوات اللي أنا هعملها دي. تمام، أهو باحطها كده من تحت، وباحطها كده من فوق. أنا باجيب لكم من الآخر يعني علشان تشوفوا الدُّكار ده أهميته ضرورية جدًا، جدًا في الجبنة، ومش مسرعة الفيديو، وعادي خالص وبراحتنا خالص، وواحدة واحدة زي ما الفيديو يودينا. اللي حابة تعمل تسمعني، واللي مش حابة بقى يبقى براحتها. تمام، طيب طبعًا أنا هنا عندي برطمان من الجبنة المتعتقة القديمة، ملاح قديم بتاع السنة اللي فاتت، يعني الجبنة دي معايا من السنة اللي فاتت، فدي أنا هاستخدمها زي الخميرة. تمام، ومعايا غربال علشان أصفّي بيه الملاح القديم، ومعايا طبق طبعًا علشان أطلّع فيه الجبنة. يالّا بسم الله الرحمن الرحيم. هاطلّع قطع الجبنة وهاقسّمها. أنا هاقسّمها على حسب احتياجاتي. أنا هافتح صفيحة واحدة دلوقتي، وهاخلّي التانية أفتحها في رمضان إن إحنا ناكل منها جبنة بيضا عادية جدًا يعني. طيب بسم الله ما شاء الله، والله العظيم ال الأكياس طالعة فيها زبدة من الجبنة، والجبنة طالعة دايبة. الله أكبر، ريحتها كده بروايح. ما أنتِ طبعًا هتدوقي الجبنة قبل ما تتقليها. جبنة عادية، لا عملنا ولا حطينا في حصيرة جبنة ولا مش عارف إيه، جبنة من المعمل وعملناه. زي ما أنتم شايفين كده، خلّي بيتِك كلّه خير، مش لازم كل حاجة تبعتي وتشتهي وتخلّي اللي حواليكِ يشتهوا. اعملي حاجتِك في بيتِك، ما شاء الله تبارك الرحمن. أنا هاحوش طبعًا جبنة بيضا. هو بصراحة الجبنة دي في البيت ما بياكلهاش حد غيري أنا وزوجي أو أي حد ضيف، لكن الأولاد طبعًا بيحبوا الجبن الكريمية. ما علينا، وفي من أولادي كمان ما بياكلوش الجبن، بس أنا باحبها تبقى خزين في بيتي. استحملوني كده في الفيديو ده، هاطوّل عليكم شوية، بس ده علشان تبقي سِت بيت شاطرة درجة أولى، عندِك الخير في بيتِك. طبعًا أهم حاجة إن هي ما تربّيش حشرات لو شِلتيها في التلاجة،
بجد لو شلتيها في التلاجة أو مكان رطب هتبقى حاجة تانية. عارفة لو كمان شلتيها في بلاليص أو قدرة هتلف الملاح معاكي ويبقى مش على ابوه. لكن بصراحة أنا كنت عامل علشان تعملي بلاص فلازم يتعتق. فأنا بصراحة عتقت واحد وربنا يبارك له زوجي بيشيله فراح كسره نصين. فإن شاء الله هعمل واحد تاني بإذن الله هعمله معاكم برضه. طيب شلت منه كده علبة كده على جنب إن احنا ناكل منها، والباقي هعمل ايه بقى؟ العلبة دي بقى هشيلها كده على جنب عشان ناكل منها، ودول بقى اللي انا هتقلهم. معايا هنا الجبنة اللي هتتقل، ومعايا هحط لها بقى ملاح علشان طبعا تحفظها، ومعايا بسم الله الرحمن الرحيم معايا الملاح القديم بتاع السنة اللي فاتت، ومعايا ما عندكيش ملاح من السنة اللي فاتت هتجيبي خميرة او هتجيبي مش اصلي من اي هايبر يا ستي، من اي هايبر، بس طبعا هتصفيه، لازم يتصفى كويس جدا علشان ما يبقاش فيه اي حشرة تضايقنا في الجبنة. والله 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 ما شفت اي حشرة قدامكم اهو. بصوا المش بتاعي نضيف جدا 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 جدا، ما فيهوش اي حاجة بطعم وريحة المش، ولا حطينا له ترمس، ولا حطينا له قشر. معلش انا اصلا انا تعبت من الكلام بس لازم اشرح بالتفصيل. شايفين لونه اصفر اصفر يعني وما فيهوش اي حاجه. الغربال نظيف جدا جدا جدا، مش قادره اقولك علشان خاطر انا حاطه له دوكار وشلته في التلاجة. تمام، نقول تمام، صفيته اهو. هحط بالطلب عليه من الملاح الجديد، يعني انا خلطت القديم مع الجديد، او خلطت الخميره اللي انا هجيبها من السوبر ماركت مع الجديد، بس طبعا لازم اصفيها. تمام كده اهو، القديم اتصفى. شايفين لونه مش ولا مش متعلمين يا بتاع المدارس، مش ولا مش دي الجبنة القديمة اللي زادت عن يعني من السنة اللي فاتت. طيب دلوقتي في الغربال معايا وصفيتها وحطيت عليها هحطها برضو يعني في البرطمان من فوق كده، بحيث ان لو اي حد يجي عايز ياخد منها، او هحطها في برطمان وحدها مش قضية يعني. طولت عليكم الغيبة ولا طولت عليكم الفيديو؟ بس فيديو ممتع بصراحة للي حابب اللي حابة تبقى ست بيت ايه، هتبهري بجد كل اللي حواليكي. حابة تحطي لها شطة حطي، انا بصراحة ما بحبش الشطة، بتضايقني وبتتعبني، فانا عاملاها لبيتي حسب ما انا حابة، ومعتمدة ان الملاح القديم او المش القديم اللي عندي من السنة اللي فاتت برضو. بصوا ما حطيتش نقطة ملح، طبعا خلاص البرطمان فضي، فلازم اغسله بمية وصابون ومية سخنة وكويس جدا وبستلك والكلام ده كله، علشان خاطر هحط فيه تاني. ده بقى هشيله بتاع التشريفات بقى، هيقعد بالشهور معايا، هخليه بإذن الله تعالى من الشهور. اغسله كويس بقى، اجيب السلكة نضفته بالمية، وبعد كده هجيب السلكة وادعكه كويس واخليه ايه. هبدأ بقى ان انا ايه، ده بقى الكنز بجد. هبدأ بقى ان انا ارص قطع الجبنة حسب ما انا حابة بقى. هو انا دلوقتي حاليا مش محتاجة الجبنة القديمة دي، فخليها من تحت، يعني انا هفتحها برضو كده كده في رمضان، بعد رمضان حد ياخد منها، يعني ادي منها حد هدية، لان احنا ملناش تقال قوي على الجبنة، بس برضو ده لازم يبقى مخزون عندنا كفلاحين يعني. فلاحة وافتخر، فلاحة وافتخر. الله يرحمها عمة زوجي، الله يرحمها فعلا، هي اللي علمتني كل حاجة، بس مش هي اللي معلماني ان انا اجيب الجبنة بقى كده، لا علمتني الجبنة على اصولها اللي انا عملتها معاكم قبل كده.
شاء الله تبارك الرحمن زبدة. أنا اختصرت الطريق عليكي. لو انت ست وفي شقة هخليكي تعملي المش بمنتهى البساطة. هتجيبي الخميرة أو المش من السوبر ماركت أو الهايبر، بيبيعوا كل حاجة، بيبيعوها كل حاجة، أو المعمل، وتضيفيها بس هتصفيها وتحط عليها الدوكار والشطة والزيت بس، بقى عندك مش. معلومات قوية، مش هتسمعيها غير عندي هنا، عندي هنا وبس. انا تعبت كمان، يعني انت تعبتي وانت بتسمعيني وانا تعبت وانا بتكلم. الفيديو طول بس بصراحة فن. لأول مرة اعمله يعني على اليوتيوب، مش عارفة عملته معاكم قبل كده او لأ، بس انا بفتح الصفيحة كل سنة، فما اعتقدش ان انا عملته. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بصوا فرق الجبنة، بصوا، شايفين لون الملاح القديم. حابة تحطي بقى في المرحلة دي شطة، حطي، بس شطة مش مطحونة، شطة اللي هي العيدان دي، اللي هي الحمرة دي، مش الفلفل لا، شطة من عند العطار. وبسيط برضه، ما تكتريش، حسب ما انت تحبي. يعني مثلا قرن، في كل رقين كده قرن. احنا ستات بيوت شاطرين جدا جدا. بصوا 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 الجمال، بصوا بصوا الحلاوة، بصوا بقى كده، وتمتعي بقى كده وانتي بتطلعيها، وتفتخري مع البيض مع الكشك مع لما تيجي حماتك بقى وتستغرب ان انتي عاملة الحاجة الواو دي. جاتو الفلاحين ده الجاتو بتاعنا ده الجاتو بتاعنا ده، والله العظيم ده الجاتو بتاعنا ده. ابهريهم بقى، ابهريهم. لا الجبنة باظت منك، ولا حصيرة الجبنة مش عارفة عملت ايه، ولا الكلام ده كله. هاتي كيلو كده والملاح القديم ده، ولا المش من عند السوبر ماركت، ولا ان كان عندك من السنة اللي فاتت، وضيفي وتمتعي بقى. وايه جاتو ده ولا مش جاتو؟ طيب. وبعد كده هحط طبقة من الزيت على الوش، وهبرشمه كويس جدا. مش هحط ذرة ملح، لأن الملح جوه الجبنة، والملح في الخميرة بتاعة المش. ولا هحط أي حاجة تانية ولا أي إضافات تانية. وهركنه كده يقعد من السنة للسنة. وادعيلي يا ستي. أنا كده خلصت كلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وافتكروني بدعوة حلوة ولايك وشير في الخير لو حابين، وباي باي.